तिलावत कुरान पाक के लिए मोहम्मद हसन शाहिद से सुनाए और एक रिवायत के अंदर आपको तिलावत कुरान पाक सुनाए मोहम्मद शाहिद ने सुनाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। قراءة إمام نافع عن سيدنا ورش رحمة الله عليهما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق